بس انا دخلت بنية السؤال. الله اكبر، كلكم داخلين بنية السؤال، بس انا داخل بنية الجواب. تفضل اسأل. الله عز وجل قال: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. نعم، شبيهن؟ يعني أن عائشة ليست من أمهات المؤمنين أم لا؟ اكو آية أخرى راح تقول لك من أمهات المؤمنين. يا أمهات المؤمنين، يا نساء النبي لستن كأحد من النساء أن اتقيتن. يعني إذا ما اتقت الله ينتزع منها لقب أم المؤمنين لو يبقى؟ لا ينتزع. يلا اثبت لي عائشة اتقت الله بخروجها ضد الإمام علي. بس هي خرجت للصلاح. وهل واجب على النساء يخرجن للصلاح بين الرجال؟ اكو شيء بالدين؟ في قضية عثمان بن عفان في مقتله. لا، هل تكليف، اكو سمعت تكليف يوم من الايام مرة مطلع جيش كامل زين للصلاح، اللي يروح للصلاح ياخذ له 4 معقلين خيرين، لو ياخذ له 500 واحد مسلح. ها؟ شنو عيسى؟ اضحك اضحك، هي خربانه خربانه. اللي يروح يدور صلاح يصلح بين الناس غير ياخذ له 10 معقلين خيرين، لو ياخذ له 500 واحد مسلح. ها نزلت هي الظلم ضوجنا. اضحك يا خربانه خربانه. من ماتت بيبيتي خربت الوضعيه، خربت الوضعيه. من ام الحصه ظلت تنزل بالفيسبوك تعال اخذ الحصه مالتكم اليوم اجت الكميه، وظلت تنشر على الحاله. اجت الحصه بيت ابو محمد تعالوا اخذوا حصتكم، ناشرت لي بالحاله. هذا العظيم طرقه. استغفر الله. حتى بعد ما اشرب ماء. الله نزلت الحصه بالحاله.